نمر الآن من بوشاوي إلى الجلفة، وفي صورة تعكس التمسك بالحق في الانتخاب والإصرار على أداء الواجب لم تمنع الحالة الصحية ولا تقدم العمر الحاجة ودة بنت شيخ قمان من التوجه لمركز الاقتراع وانتخاب من يمثلها في المجالس المحلية. الحاجة التي فاق سنها القرن و27 سنة نقلت في سيارة الحماية المدنية وهي على فراش الكبر والمرض وسط دهشة أعوان مكتب الانتخاب وفضول سكان حي بربادة في الجلفة. ثاني ربي يحفظك الحاجة سقيتي يا كبيرنا لي شيخي جيت نفوض ان شاء الله مع اولادي وبناتي ونفوض معهم وان شاء الله بالصحه والعافيه لينا وليا. إذن كنا نتابع في هذه الصور ربما الكثير قد يتفاجأ بعمر هذه الحاجة بن ودة بنت شيخ قمان قرن و27 عاما كاملا، ورغم ذلك ولم تتخلف عن أداء واجبها الانتخابي صفات مطبق قياسا ربما بنسبة المشاركة المعلنة إلى غاية الساعة 2 زوالا من طرف وزير الداخلية بدو 20%، وحتى مقارنة بمواعيد سابقة ومقارنة بالصور التي تردنا تباعا من مختلف ولايات الوطن. ولو أن الجميع يعلم أن الانتخابات المحلية دائما أكثر مشاركة من المواعيد الأخرى، شيء طبيعي جدا، لأن الانتخابات المحلية كما قلنا كما سبق أن عنصر المنافسة يهبط لتحت، يعني هناك قوائم كثيرة متنافسة تستعمل عنصر العائلة، العرش، القبيلة إلى غير ذلك، وبالتالي كذلك حتى قانون الانتخاب الجديد أصبح رئيس من الشعب الذي يعلن رئيسا من القائمة التي حازت أغلبية الأصوات، وبالتالي الصوت هذاك عنده قيمة كبيرة جدا بالنسبة للقائمة التي تريد أن تفوز بمنصب رئيس من الشعب البلدي، وخاصة في المناطق الداخلية. أولا هذه رسالة، يعني بالنسبة لنا الانتخاب هو حق وواجب في نفس الوقت، هي رسالة استعمال حق المواطنة في حلتها، ومهما كان العمر ومهما كان الظرف ومهما كان العقبات والظروف الأخرى من ممارسة حق الانتخاب هو واجب تجاه الوطن، وهو كذلك حق ينبي على مستوى الوعي والرقي السياسي والديمقراطي داخل المجتمع. فعلى ما أظن هذه رسالة كلها للمجتمع، ونسبة المشاركة بالنظر إلى المواعيد السابقة الأخرى الانتخابات الشرعية أو الرئاسية شيء طبيعي جدا. كما قلنا الانتخابات المحلية الإقبال يكون فيها كبيرا رغم بقلة، بحكم أيضا ربما قرب المترشحين وهؤلاء أعضاء المجالس الشعبية والبلدية من المواطن، لأنه مثلا ربما بالنسبة للنواب هم يكونون بحكم بعد المسافة بعاد نوعا ما عن المواطن، على خلاف رئيس البلدية اللي هو يعيش وسط سكان البلدية، وأيضا أعضاء المجلس الشعبي الولائي هم قرابة أكثر للمواطن. نعم، لأنه الخطاب السياسي ولا المأمول من الانتخابات المحلية هو تمثيل مباشر، وعلى ما أظن حتى الديمقراطية المحلية تمارس على مستوى المجلس الشعبي البلدي، واستعمال أحيانا حتى القوائم
تسبق الأحزاب السياسية، وهذا راجع للصدى التي تصنعه الانتخابات. الاختيار يكون على حساب الأشخاص أكثر من ربما تشكيلات سياسية على أساس الأشخاس، وبالتالي أثر بطريقة مباشرة وغير مباشرة على نسبة المشاركة. نعم. السي عبد الكريم شكاكتا الأستاذ بجامعة خبيز مليانة، حتى في ظل هذه الظروف والأستاذ فتح بوطبيق يتحدث عن العوامل التي تدفع المواطن الجزائري اليوم للانتخاب، عندما نرى مثل هذه الصور حاجة في مثل هذه العمر تتوجه لأداء واجبها الانتخابي، أي مسؤولية اليوم على رؤساء البلديات؟ شكرا، بارك الله فيك رؤوف. هو في الحقيقة نحن دائما نقول للطلبة الكرام أن عملية التنشئة السياسية مستمرة ومتواصلة ولا تتوقف. فصورة مثل هذه ونحن في شهر الثورة، شهر نوفمبر العظيم، تحية إجلال لهذه الجدة الكريمة ولكل الشهداء ويعني الذين توفوا نترحم عليهم، والذين بقوا نتمنى من الله أن يرعاهم. إذن تلاحظوا حضرت الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية يعني وشاركت في الثورة أكيد خلال العام 1890 بريزومي يعني. نعم إذن شاركت في كل هذه البطولات والمحطات. نعم، وكانت كمجاهدة وكمحاربة ولم تفقد الأمل، وهذا يدل فعلا أن يعني هذه الجدة لا زالت في مستوى النضج والوعي السياسي في خدمة البلد، ولم يعني تفقد الأمل في رؤية وجوه جديدة على مستوى هذه المجالس في مواصلة التنمية ومواصلة البناء بالنسبة للدولة. إذن هذه رسالة واضحة لكل من هم جالسين في البيوت، لكل الشباب الذين لا يريدون يعني اختيار ممثلين جدد ليس لديهم ربما هامش من التفاؤل. فهي رسالة نقول للجميع أن يخرج ويصوت على من يراه كفء ومن يراه هو الأجدر لقيادة هذه البلدية والنهوض بالتنمية المحلية على مستواها. نعم أستاذ، وكما قال رؤوف الأستاذ بودوحان، هي أيضا توجه رسالة لهؤلاء المترشحين الذين سيشكلون ربما المجالس المقبلة وتلقي على عاتقهم مسؤولية أكبر. تفضل، وأنت كنت رئيس بلدية سابق. طبعا هي رسالة للمترشحين ورسالة للشباب ورسالة لكل من هو يقاطع أو لا يمارس حقه الانتخابي. فهي رسالة يعني قوية جدا، خاصة بالنسبة للجيل الحالي اللي تلاقى معاه واللي سمعناهم من خلال يعني التواصل تاعكم انهم ما ينتخبش لماذا لكذا. وكذلك مسؤولية بالنسبة للمنتخب المترشح اللي يعني كلفوه بالمهمة من أهم وأصعب المهام اللي هي تمثيل الدولة على المستوى المحلي. في البلدية هي القاعدة الأساسية للدولة، ورئيس البلدية هو ممثل الدولة على المستوى المحلي ورئيس للمجلس في نفس الوقت. إذن فله قبعتين في العملية مثل يعني والمشاركة لوضع على رأس هذه البلدية أو لتمثيل الدولة. من الأفضل أن يكون الإنسان اللي يعني يقدر أو اللي يجمع أكبر عدد من الأصوات واللي ينال أكبر ثقة بالنسبة يعني للمواطن تاع البلدية تاعو. المشاركة ممكن نشوفوها ممكن في البلدية تكون أكثر لأنك تعطي سؤال، لأن المترشح على المستوى المحلي هو أقرب إلى المواطن وهو اللي يعني يقصد المواطن في أي لحظة. وبالنسبة للمواطن يعني الدولة تبدأ عند رئيس البلدية. نعم. نواصل رؤوف، ولكن قبل أن ربما نتقدم في النقاش نتحول إلى ولاية تيزي وزو، ومعنا الزميلة مراسلتنا فتيحة عماد. جنة تمديث بوساقي الحساب قنفوطيين يبوض 16 تشير 6% وين يعني الناس قاموا أغرف ولاية تيزي وزو ميلاغ تيغوانين الحساب يبوض 18.99% زيادة نتفاصيل فسدوغ تفرانين يذناغ مسوارث فتح يونقعقلن تسقامو تعلاين تعسسنا وراقب تفرانين ماس وارث فتح أزول فلاك مرحبا يسك أرثورا كان غمك تدون تفرانين داقيد الولاية تيزي وزو
Alors, est-ce que l'on يشتكينا كار إديوسان غرون en tant que commission مازال في كيسوي ذاك ناس زوالين les élections qui s'y jouent c'est le plus normalement du monde قال هنا التصويت فوتين 102 البورسنتاج 16.6 أين عنان لابيوي و 18.99 أين عنان لي زابيسي ما إلا ذا الشيء لأن إذا كيدي شتيان في لافيجاج إليغال لي بيرو دو فوت نريغلي ستادير ندم لي ديسيزيون نطلب الزيسان هذيك لي زافيش إليغال باسكو خلف القانون الناس الحوايج ناظرين ستادير لي ديباسمون اللي يمشي تحت ناظرين يمكن ديراني من نور نكسيثن نريغلي لي بروبليم أرثورا غكا نفاد خيرا ثيرزانا غير البيروات الفضل قدر الولاية تيزيوزو نفاد كني إمزداق تشتكاين وفينا راه اسمونا نسن ديال الجريدات كونوي طونك يعني ثسقموت أمك يعني يثقوف لم تمثال تيشبان ثاقيا يمكن وذاك ناون وفارس ما نسن لي بيرو دو فوت زمالنا روحنا غاغ تشتكين مي وذاك نزراو بروبليم نسن اقلاغون كونتاكت الوحيد لا ولايه اسنا لقلي البروبليم نسن باسكو ماشي البروبليم مقران لي زيرو ماتيريال كان يقلان دونك نرجل البروبليم نسن روحنا فوتين ان شاء الله ثاني ميرتينك دونك زياده التفاصيل ادنوغال غرسن ديك سلن ادي الدون. شكرا الزميلة فتيحة عماد مراسلتنا من تيزي وزو التي تتابع كغيرها من شبكة المفادين والمراسلين لتغطية هذا الحدث. وتمر الانتخابات ويعبر المواطن عن صوته وتظهر أرقام الداخلية وتحصي الأحزاب مقاعدها وتبقى النتيجة الأهم من يترأس البلدية وكيف سينصب المجلس. نعم، وهنا يعود الحديث عن تراجع الداخلية عن إلغاء المادة 80 من قانون الانتخابات التي كانت محل اتهام بتعطيل تنصيب المجالس وتأخيرها وتسببها في الانسداد وتعطل مصالح المواطنين. برباشا أبرز مثال عن عجز القانون وغياب روح المسؤولية لدى المنتخبين ومن ورائهم الأحزاب، انسداد كامل لعهدة ب5 سنوات. والصالح سيرتو مثلا 12 مليون تاع المير وسند غردينا هذا وين 12 مليون وسوقي عار المعنى مرة. بحجم عهدة انتخابية كاملة توقف الزمن وتخلفت عن عقاربه عجلة التنمية طيلة 5 سنوات عجاف تنموي لا يعرف مرارته إلا من كان له أنيسا في أحد أحياء بلدية برباشة، بلدية غرقت في انسداد منذ بدء المحليات السابقة، ومعادلة الخلافات الحزبية كانت بنتيجة واحدة: مواطن يدفع ضريبة التقهقر التنموي. ريان سبيسيال ولا شو ماذا زوح ولا شو كان ديفلوبمون نتقل مارشا ريال. Il y a un blocage, il y a un empêchement d'installation de la PC, PAPC, donc à cet effet عقلان تخلص les conséquences. في سجل التاريخ يبقى الخلاف السياسي بين كتلة لا ترضخ إلا لتطبيق قوانين الجمهورية وأخرى تضغط بقوة من حديد سبيل تحرير وتحقيق الإرادة الشعبية. فقانون الانتخابات اليوم تغير، فهل تغيرت رسائل المترشحين في استمالة الناخبين؟ نسوتور الحكومة سي فري ونسعى لي مويان كري لي ريشاس أغد فكر لي مويان بور كري لي ريشاس أخم لومبلوا سلمينا أعد فكر نلغ تهامي الحكومة في البلدوزر ناسو تسكاتي فلوكيتي فلوكو سعرا البحر ذي فكيد البيلا خما بردان الخلا أدخمني في اللحن أزرن دا شاد نارو ذي ذا زمور دا شاد نارو تسازر دا شاد خم دا خرب وين يطن. On a préparé d'ores et déjà l'unité, la transformation des déchets, or que l'investisseur il est prêt, il est là de Barbacha. Ou l'assiette, on demande exactement une assiette foncière. Dans l'intercommunalité, Inch'Allah, c'est une unité de transformation des déchets intercommunales. Kendira, Barbacha, Ferroun et Amizour, toutes ces 4 communes, on va rassembler pour ce projet méga. لكن هذا الشلل لم يستثني البلدية من حصصها المدرجة ضمن المخطط القطاعي للتنمية. هو غلاف مالي كل اللي استعملناه تقريبا ما يعادل 3 مليار دينار جزائري، فيها عدة مناطق اللي أخذناها. على سبيل المثال في برباشة هزينا برباشة فيل، هزينا تالا هذه جامي شربت الماء،
والسيد الوالي زاد تدخل، زدنا جبنا فيها إعادة تقييم العملية، وراح نوصلوا الماء إلى إغيل الأربعة في جوان الصائفة من 2018. البرنامج برباشها وبلديتها بكلها تكون عندها الماء. هذه هي الواجهة التنموية المتدنية التي يتخبط فيها سكان بلدية برباشة ببجاية، وهي عينة من خلافات إيديولوجية عطلت مصالح المواطنين، حال الصراعات التي خيمت أيضا على جدول أعمال المجلس الشعبي البلدي بأقبو عقب تجميد قرابة 1000 مشروع تنموي دون أدنى تفكير في المصلحة العامة. وقبل الحديث عن مشكل الانسداد رؤوف مع ضيوفنا الكرام، معنا زميلة جميلة بالقاسم من مقر الهيئة العليا لمراقبة الانتخابات، وآخر ما سجلته الهيئة من خلال متابعتها لعملية الاقتراع. جميلة لا تسمعنا رؤوف، سنعاود الاتصال بها، أو هي معنا سليم؟ نعم، مساء الخير. منذ قليل فقط عقد السيد عبد الوهاب دربال رئيس اللجنة العليا المستقلة لمراقبة الانتخابات ندوة صحفية مقتضبة، وهي الثانية من نوعها منذ نعم. نعم، إذن منذ قليل فقط عقد رئيس الهيئة العليا المستقلة لمراقبة الانتخابات ندوة صحفية هنا بقصر الأمم، وهي الثانية من نوعها منذ الصباح، عرض من خلالها آخر النتائج أو آخر عمليات التدخلات التي قامت بها اللجان المحلية التابعة للجنة العليا المستقلة لمراقبة الانتخابات. الحصيلة الأخيرة التي قدمها السيد عبد الوهاب دربال بلغت 212 تدخل على المستوى الوطني، وهي تدخلات متنوعة لتصحيح التجاوزات الحاصلة، من بينها أقول 76 قرار، وكذلك 35 إشعار، و101 تدخل أو قرار قيد الفصل لم تفصل فيها اللجنة بعد، وقد تركزت مجمل تدخلات اللجنة حسب ما أعلن عنه السيد دربال حول تجاوزات لم ترقى إلى مستوى جرائم انتخابية أو جزائية كما أوضح السيد دربال، بل هي مجرد تدخلات لتصحيح الأخطاء الحاصلة في العملية الانتخابية وضمان السير الحسن للعملية الانتخابية. من بينها مثلا وجدوا في بعض مكاتب التصويت أن عدد أوراق التصويت قليل جدا مقارنة بالهيئة الناخبة، ما دفعهم إلى رفع عدد أوراق التصويت. كذلك كانت هناك تدخلات من أجل تغيير رئيس مركز، تبين أنه أو أحد أقارب المترشحين، مما استدعى تغيير رئيس المركز. كذلك وجدوا تجاوزات، كذلك بعض أوراق التصويت ممزقة أو غير مطبوعة بشكل صحيح تم تغييرها كذلك. ومن المنتظر أن يعقد عبد الوهاب دربال رئيس الهيئة العليا المستقلة لمراقبة الانتخابات بعد قليل في حدود الساعة 5 تماما ندوة صحفية ليقدم النتائج الجديدة أو آخر ما وصل إلى الهيئة هنا بقصر الأمم في الخلية المركزية للهيئة. ولمتابعة الندوة الصحفية للسيد دربال ترقبونا بعد قليل. نعم، شكرا لك يا زميلة جميلة بالقاسم، كنت معنا مباشرة من مقر الهيئة العليا لمراقبة الانتخابات. وقبل العودة إلى ملفنا الذي أثرناه بالنظر إلى
قضية برباشة والمثال عن حالات الانسداد التي خلفتها بعض تطبيقات القوانين الخاطئة في عام 2012 والعهدة السابقة. قبل ذلك نتوقف ربما عند تعليق صغير معك أستاذ فتح بوطبيق بالنظر إلى عدد إخطارات هيئة دربال واكتفائها في كل مرة بأنه مثل هذه الأمور تبقى هامشية غير مؤثرة على سير العملية الانتخابية. وكان لدينا صبيحة اليوم فقط مثال عن تيلملي هنا برك في العاصمة، كانت هناك مشكل سي فتح بوطبيق أنه حتى تدخل القوة العمومية لفتح مراكز الاقتراع. هو في الحقيقة أولا الانتخابات المحلية تختلف عن باقي الانتخابات. في الحقيقة مثل هذه الاختيارات يعني متوقعة نظرا لعنصر المنافسة وعنصر المشاركة الواسعة، وعلى ما أظن ممكن تكون أكثر يعني الاختيارات تنافسية أكيد، ولكن لأنه الهيئة العليا بتركيبتها هذه بتنظيمها هذا يعني قد تكون عاجزة في بعض الأماكن على تغطية مثل هذه الاختيارات ووضع حد لبعض التجاوزات، ولكن هذا قانون موجود، هذه هيئة موجودة، فالاختار لا يعيب بالانتخابات أو تدخل من أجل وضع حد لتجاوز معين، لأنه أحيانا يكون هناك تجاوزات معزولة يعني ما تكونش بسبب لأنه هناك أحزاب، هناك قوائم متنافسة تريد أن تفوز بالانتخابات، وخاصة أن قلنا باللي أن رئيس الشعب البلدي سيكون من القائمة التي حصل على أكبر الأصوات، وبالتالي كل صوت ليس شيء جديد مثل هذه المحاصصات التي تحدث. ثانيا أن هذه الاختيارات ممكن جرت اليوم لأنه منذ الصبيحة أثناء انطلاق عملية الاقتراع هناك سوء فهم للقوانين، هناك فهم خاطئ للقوانين أو هناك تطبيق خاطئ للقوانين. على ما أظن حتى قضية التأطير الانتخابي مثلا لما رأينا استبدال رئيس مركز لما تم وضع قوائم تاع التأطير تاع يوم الاقتراع وضعت منذ أيام، فكان بالأجدر أن يكون الطعن فيها يكون في تلك اللحظة، ولكن اليوم لما اكتشف بأن هذا رئيس مركز له علاقة عائلية مع قائمة مترشحة من حق القائمة أو من حق المترشح أن يطعن في مثل هذا الإجراء. كذلك أن قلنا أن عنصر التنافس الكبير سيجعل هناك احتكاك، هذا الاحتكاك دون شك سيؤدي إلى خلق بلبلة أو تجاوز أو شبهة من أجل التأثير على العملية الانتخابية. سيضع الهيئة العليا في امتحان من جهة وسيعطي لها المجال لتدخل من أجل وضع حد لهذا التجاوز، ويمكن يلحق المجال إلى غاية اختار النيابة العامة لأنه الجانب الردعي يتطلب وضع حد لهذا العمل. فعلى ما أظن أن هذا العدد من الاختيارات هو شيء طبيعي جدا، لأن الانتخابات تجرى في أكثر من 1541 بلدية والقوائم متنافسة كبيرة جدا كثيرة جدا. صحيح. يختلف عددها ومحتواها من منطقة إلى أخرى، والظروف كذلك تختلف من منطقة إلى أخرى، سيجعل يعني هذه العدد من الاختيارات يعني كبير جدا. وسنرى كذلك بعد قبل غلق صناديق الاقتراع سنجد كذلك اختيارات أخرى، اختيارات وإشعارات أخرى. نمر إلى ملفنا الأول رؤوف الذي سنتطرق من خلاله لمشكل الانسداد. أستاذ بودوحان، إلغاء المادة 80 من قانون الانتخابات، صحيح أنه فصل في مشكل من يرأس البلدية رئيس البلدية أو المير، ولكنه يبقي الانسداد قائم على مستوى المداولات على مستوى المجلس بشكل عام. المعروف أنه في العهدة السابقة 2012 تأخر تنصيب الكثير من رؤساء البلديات. الآن كيف ستكون هذه التنصيب، كيف سيجري تنصيب هذه المجالس ورؤساء البلديات في ظل إلغاء هذه المادة؟ اولا بالنسبه لالغاء الماده شيء طبيعي، لان لاحظنا كانت هناك بعض الملاحظات، وبعد يترأس رئيس بلديه شخص ناس ممكن مقعد واحد نظرا للاختلاف اللي وقع بيننا، لان الماده كانت مبهمه نوعا ما، ومن الممكن التفكير فيها كان في اطار الديمقراطيه، لان نحبوا يكون رئيس مجلس منتخب من طرف كل اعضاء المجلس، ولكن في الممارسه شيء اخر، والعمليه كلها مربوطه بالاحزاب واختيار المترشحين. لان قضيه التنافس شيء جميل جدا، ولكن من المفروض ان الاحزاب السياسيه التي تشارك في الانتخابات يجب ان يكون لها مناضلين، دي ميليتون حقيقيين، واللي تقوم خلال 5 سنوات بتعطيرهم وتحضيرهم لمثل هذه العمليات. ما نروحوش في اخر لحظه يعني لاختيار بعض المنتخبين
وفيها بعض المترشحين نظرا لنقص العدد يعني عندهم من حيث اعداد القوائم. بالنسبه للانسدادات في المستقبل وقعت وراح تزيد توقع، لان ممكن بعض الخلافات الشخصيه، وهذا اللي قلت لك لازم يكون المنتخب او المترشح لازم يكون محضر نفسيا بان المهمه تاعو مهمه وطنيه، وبان مهمته هي خدمه البلديه وليس خدمه حزبه. من المفروض ان المنتخبين لما يدخلوا في البلديه ويتنصبوا ينحيوا القبعه تاع الحزب، تبقى ممثلين تاع الشعب، لان مجموعهم يمثل عدد الناخبين نتاع المجلس. وهذا المثال اليوم مثال برباشة هذه في ولاية بجاية، يعني مشكل كبير جدا. يعني جدا حتى يعني من اليوم من الصعب ان ياتي هؤلاء المترشحين مره اخرى لمخاطبه المواطنين، وحتى المواطن نفسه يشعر باحباط. عطلوهم لمده 5 سنوات حتى المواطن نفسه يشعر باحباط المشاركه في الانتخابات، وهذا ياثر بكثير، لان قلت لك القضيه مربوطه يعني بالاختيارات، مربوطه بتاهيل المترشحين مسبقا، وهذا هو دور الحزب. اي حزب يقوم يشارك في يعني خدمه الوطن وفي المهمه العامه لخدمه البلديه او مؤسسه اخرى، او المشاركه في تسيير امور الدوله وامور الوطن، لازم نقوم بتاهيل اولي للمترشحين تاعنا باش غدوه كي يعرف اين تبدا الصلاحيات تاعو، ويعرف اين هي المصلحه العامه واين هي المصالح الشخصيه. وهذا أستاذ بوطبيق، بما أنه المادة 80 إلغائها حسم في كما قلنا في السابق في مشكل من يترأس البلدية، الآن تبقى قضية المداولات وقضية الخلافات اللي ممكن تحدث بين ممثلي مختلف التشكيلات السياسية. هل نحن اليوم بحاجة إلى نضج سياسي ربما أكبر، وأنه الأحزاب السياسية هذه تغلب مصلحة المواطن وتغلب قضية أنها موجودة لخدمة البلدية على انتمائها السياسي كي تمشي الأمور في المجالس المقبلة؟ لأنه الانسداد سجلت وزارة الداخلية المئات من حالات الانسداد والمجالس اللي ما كانتش تعمل، واليوم احنا الظرف الاقتصادي اللي نمر به صعب، والدولة تعول على هذه البلديات ربما لتحريك الاقتصاد على الأقل على المستوى المحلي. ما السبيل في رأيك للوصول إلى هذا المسعى؟ هو في الحقيقة أولا لما نتكلم على القانون العضوي المتعلق بنظام الانتخابات تاع 2012، دون شك هو حق التجربة العهدة الانتخابية السابقة هذه واللي جابت لنا مثل هذه الإشكالات. الآن المشرع لما تم تعديل قانون العضوي المتعلق بالانتخابات سنة 2016 أحذف المادة 80 بالرجوع إلى القانون اللي نظم انتخاب رئيس مجلس الشعب البلدي، نجد قانون البلدية تاع 2011، وبالتالي حسب نص المادة 65 من قانون البلدية يعلن رئيسا لمجلس الشعب البلدي متصدر القائمة التي حازت أغلبية الأصوات. في الحقيقة أولا كما قال الأخي الكريم أن الأحزاب السياسية أصبحت مدارس سياسية تؤطر مرشحيها، تكون ترافق هذا المرشح حتى يؤدي عهدة انتخابية في المستوى، يكون الهدف منها هو خدمة المواطن، الهدف منها هو تحقيق الديمقراطية المحلية، تحقيق لأن المجلس المنتخب هو قاعدة لا مركزية، وفي حلتها وهي المداولة تعتمد على ما يسمى بجماعية اتخاذ القرار ولكن بمسؤولية. هذا أستاذ، هذا إذا سمحت لي على المستوى النظري، وهذه الشعارات والمساعي التي يطمح الجميع حكومة وأحزاب سياسية للوصول إليها، ولكن واقع الحال يقول شيء آخر، يقول أن هذه المجالس في أغلب ولايات الوطن بقيت مسدة، مصالح المواطنين معطلة، المشاريع يعني لم تتم المصادقة عليها ولم يباشر فيها. ما مستقبل هذه المجالس في ظل هذا؟ لأنه قضية النضج السياسي ربما لا يتم الوصول إليها في ظرف سنة أو سنتين. هو في الحقيقة أنا كنت أتكلم على ما هو مأمول، ولكن الواقع عكس ذلك. هو الواقع عكس ذلك، لأنه على ما أظن عدم استقرار الطبقة السياسية والممارسة السياسية في الجزائر منذ التعددية إلى اليوم، يعني بعمرها الناشئ يعني حوالي 30 سنة، مع الظرف الاستثنائي اللي مرت به الجزائر مرحلة التسعينات، مع تعديلات القوانين المتوالية، مع هيمنة سلطة الوصاية أحيانا على اتخاذ بعض الصلاحيات، على ما أظن هذه الأشياء كلها أثرت على مستوى تركيبة المجلس الشعب البلدي. فعلى ما أظن من أجل الارتقاء بمنتخب نحو مصاف منتخب يكون مسؤول في قراراته، مسؤول في المناقشة، مسؤول في الانسجام مع إخوانه داخل المجلس الشعب البلدي، يجب على الأحزاب السياسية لازمها الوقت
ولازمها وقت من اجل التكوين، وكذلك الوصول الى كما قال اخي مناضلين حقيقيين. ما يكونش قضيه مرشحين مناسباتيه، يعني صدر من تجي مناسبه انتخابات نروح نحوس على مترشحين ونقدمهم بدون اي رصيد نضالي حتى القانون الانتخابي يتكلم على ذوي الكفاءه. فذوي الكفاءه تبدا كذلك من روح المنافسه، روح النقاش والانسجام داخل الناس. نعم، هذا ربما ما تتحدث عنه القوانين، ومن بين هذه الماده التي اثارت الكثير من الحديث، اسالت الحبر الكثير. استاذ عبد الكريم شكاكتا، استاذ الجامعي، عندما نتحدث عن هذه الماده، ولو أنه حقيقة ستفصل في هوية رئيس البلدية، وكأنه الداخلية تريد الفصل في هوية رئيس البلدية مع من تتعامل، ثم المداولات والمجالس ابقي على حالك، ويعني دبروا لسانكم. نعم، بمعنى أفضل يعني. نعم، شكرا رؤوف. وبالفعل يعني قبل أن نعالج هذه القضية من الناحية السياسية نرى موقف المشرع الجزائري منها. هو بالفعل المشرع الجزائري عالج نسبيا، أقول نسبيا بين قوسين، مشكل الانسداد، فاهتم برئيس البلدية لكن لم يهتم بالمجلس الشعبي البلدي في حد ذاته. كيف ذلك؟ رئيس البلدية في المادة التي ذكرت يعني السابقة يعني ينتخب عن طريق الأغلبية، وبالتالي إذا لم يتحصل يعني إذا تحصل على الأغلبية من حيث المقاعد ربما لا يحوز عليها في رئاسته للمجلس، وبالتالي هنا اغتصاب لرأي وإرادة المواطن. هذا أولا. وحتى بالحديث ربما إدخال هذه الجزئية التي تحدث عنها السيد فتحي بوطبيق عندما تحدث عن معيار الكفاءة والنضال السياسي والالتزام حتى السياسي. كان هناك حتى داخل القائمة الواحدة بعد الذهاب إلى التحالفات بفعل هذه المادة كان هناك انقلاب وإعادة بعثرة لترتيب القائمة. نعم بالفعل رؤوف. هو هذا ما يسمى احنا بنقولوا يعني بالفرنسيه بالوتاج. يعني ممكن رئيس البلديه مع القائمه الحزبيه التي ينتمي اليها مثلا يتحصل على 7 مقاعد، القائمه الثانيه 5 مقاعد، والقائمه الثالثه 5 مقاعد. لما نجيو نشكلوا المجلس برئاسه من؟ قال الذي يحصل على الاغلبيه. اذا تتحالف القائمه التي لديها 5 مقاعد مع القائمه التي لديها 5 مقاعد، ويصبح رئيس البلديه مشكل من القائمتين اللتين لم تحصلا على الأغلبية يعني في توزيع المقاعد. وبالتالي هنا المواطن ينتخب شخص على أنه يأمل أنه يكون رئيس بلدية فيجد شخص آخر. وهنا أفتح قوس من حيث من ناحية سياسية. نحن دائما في العلوم السياسية نقول ما يسمى بالأحزاب اللقيطة. إذا ما موقف لاحظنا، ولا شك أنكم لاحظتم ذلك إعلاميين لأني أنا أيضا إعلامي وأكاديمي، فلاحظنا في الانتخابات السابقة هنا بالجزائر مجالس الشعبية البلدية قائمة تتحصل فقط على مقعدين أو 3 مقاعد من أصل 23 مقعد، ويصبح رئاسة المجلس الشعبي البلدي من تلقاء أو لصالح هذه القائمة. يعطيها قراءة أخرى أستاذ عبد الكريم، قراءة أنه الأغلبية التي عبرت عن هذا المسعى عندما تكون وعلى حد المثال الذي أعطيته يعني 10 مقاعد في مواجهة 7، الأغلبية مع 10 مقاعد حتى وإن كانت الأكثرية. هي مشكل الأكثرية والأغلبييه دائما تطرح في تطبيق القوانين. نعم هو وحتى في اسقاطها على الواقع. هو من الناحيه القانونيه الامر واضح. 2 على 3 يمكن لهم سحب الثقه من السيد رئيس المجلس الشعبي البلدي، تم الغاؤها. قانون 90 وتم تعويضها بما جاء في القانون 11 بالنسبه لقانون البلديه. اذا لا يكون او لا يتم سحب الثقه من السيد رئيس المجلس الشعبي البلدي في السنه الاولى، لانه غير معقول اننا يعني هي سنه لوضع بلان داكسيون بالنسبه للمجلس، يعني للتعارف بين اعضاء المجلس لتوزيع المهام، وبالتالي نسحب الثقه. وهذا لاحظناه في الكثير من البلديات. يعني بالمناسبه في العهده السابقه وزاره الداخليه تسجل اكثر من 800 انسداد من اصل 1541. نعم بلديه ايضا لا يتم الانسداد. أكثر من النصف تعطلت فيها اكثر. نعم المده القانونيه 15 يوم كامله بعد الاختراع. نعم لم تتفق هذه التشكيلات.
نعم بالفعل لم تتفق، وفي بعض الأحيان يتم يطالب هؤلاء بسحب الثقة من السيد رئيس مجلس الشعب البلدي في السنة الأخيرة، فالقانون أيضا عالج هذا. أيضا سحب الثقة لا يكون إلا بموجب مرسوم رئاسي، طبعا بعد التقرير الذي يرفعه السيد وزير الداخلية إلى الأمانة العامة للحكومة ويتم التداول فيه من طرف مجلس الوزراء، ومجلس الوزراء هنا يمكن له يعني أن يصدر المرسوم الرئاسي لحل هذا المجلس، ويتم إعادة يعني انتخاب وتشكيل مجلس من جديد خلال 3 أشهر التي تلي صدور هذا المرسوم، مرسوم الحل. لكن دعني أقول لك أنه من الناحية السياسية أعتقد أن رئيس البلدية يجب أن يتميز بنوع من الحكمة والدبلوماسية، وأعتقد أن الدولة الجزائرية اهتمت بطريقة غير مباشرة بهذه المسألة، بالإضافة إلى يعني معالجتها لمسألة الانسداد من الناحية القانونية، وهي والأخ بودوحان ربما يشاطرني، كان يعني رئيس بلدية سابق. رئيس بلدية السابق يعني رتبته الشهرية كانت جد متدنية، يعني صراحة المساعدين فقط ربما النائب الأول والثاني يتقاضون الرتبة الشهرية، والبقية لا يأخذون يعني مقابل الأتعاب تاعهم في الشهر، بالإضافة إلى المندوبين نعم. وبالتالي هذه المكافآت المالية على يعني ما يقدمه رئيس البلدية ومساعديه وحتى المندوبين، يعني رؤساء الملحقات والفروع البلدية إلى آخره، في تقديري يمكن لسيد رئيس البلدية أن يوزع مثل هذه المناصب بحكمة، أين يضمن بالإضافة إلى تفوقه في الأغلبية بالقائمة أو يعني الأغلبية النسبية، يمكن أنه يعني ربما يستميل يعني مساندة يعني أعضاء لقوائم أخرى عن طريق هذه المناصب التي يوزعها، أقول بحكمة، ومن ثم لا يظهر إشكال في أثناء المداولات. على الأقل تمشي الأمور بشكل عادي في المداولة. السلوك البشري، السلوك السياسي، السلوك البشري والتأثير تاعو على سير المؤسسات. القدرة في التحكم وتسيير البشر هي قدرة تختلف من شخص إلى آخر، وذات مردود يعني أحيانا بالرغم من العوائق القانونية والعوائق تكون، لما الشخص الذي يستطيع استيعاب كل هذه الاختلافات ويحاول يحقق حد أدنى من الإجماع والتوفيق، دون شك سيخلي البلدية أو المجلس، وهذا ما لاحظناه في بعض المجالس البلدية، وين القدرة تاع الشخص والكفاءة تاعو تغلبت على ما هو موجود. نعم. ربما الأستاذ بودوحان عنده تعليق، لأنه كان رئيس بلدية. نعطي حتى أمثلة كرئيس بلدية. لما خديت رئيس بلدية كنا يعني 5 أحزاب، كان الحزب تاعي خدا 5 مقاعد، والحزب الثاني خدا 4، و3 أحزاب خداو 2. دونك حتى واحد ما كان، والثلثين ناس مع 10 يعني باش تقدر تسير البلديه وتقدر تسير المداولات، لان المداولات اذا ممكن في البدايه كما تكلم الاستاذ يعني والمشرع عالج هذه القضيه، لان في البدايه من الصعب وضع الثقه. اذا كان رئيس البلديه ذو حكمه ويعرف كيفاش يسير ويعمل بكل شفافيه في اطار العمل تاعو بغض النظر، لان المهمه تاعو هي تطبيق القانون لا اكثر وخدمه المواطن. نعم. يقدر بسهوله يعني يجلب كل المنتخبين ويقنعهم بأن القبعة الحزبية يوضعها خارج البلدية، كي يدخل البلدية نعالجوا قضايا المواطنين ونناقشوها. وحنا يعني في اطار التجربه تاعنا حتى في الجزائر، لان ساعه حنا نحوسوا البارفي، نحوسوا حاجه يعني مليح. حنا عندنا 20 سنه تاع الديمقراطيه وتاع التعدديه في اطار الاحزاب، لان بديناها في 97، يعني 97 اول انتخاب اللي وقع، ولكن الامور من 97 تجربه فتيه وبدات تتحسن من سنه لاخرى، حتى التشريع بدا يساير العمليات على حساب وش وقع، يعني وش وقع في المجالس. ممكن كاين في بعض يعني المواقع وفي بعض الحالات وين سيرنا تسير البلديه ويوقع اتفاق وتحالف بين احزاب متناقضه، ولكن لما المصلحه العامه يعني تتغلب على كل الامور تمشي عاديه، لان كلنا جزائريين. وكاين نقطه ممكن نضيفها بسيطه، هي الناس مرات حتى الاداريين نفسهم، يعني السلطه الاداريه ولا الوصايه الاداريه تنظر إلى المنتخب وكأنه ناقص، يعني كأنه ناقص تكوين، كأنه ناقص مسؤولية، كأنه ما عندوش خبرة، رغم أنه
اطار سامي في الدوله جاء رشح روحه كمنتخب. لما يكون اطار سامي اطار في الدوله راه ذو كفاءه او ذو مساواه، لما يصبح لما منتخب يوضعوا الشعب يصبح فيه عيوب وتصبح فيه كذا وتصبح فيه وهذا يعني رغم انه المصداقيه وهي التي يعطيها الشعب. الثقافه هذه هيئات المنتخبات اكثر مصداقيه من معين حتى نوصلوا يعني بنود ان اقول لو سمحت الاخ رؤوف انه هنا اعتقد من الناحيه السياسيه للاحزاب مسؤوليه فيما يحدث اليوم من انسداد في مثل هذه المجالس. بارك الله فيك. لماذا؟ احنا الواحد فينا لما يعمل في مكان منذ يعني مده 5 سنوات 10 سنوات يحب التغيير، يحب يغير المكان. ممكن اعمل فيها الجامعه نغير الى جامعه اخرى، ممكن اعمل فيها القناه التلفزيونيه نغير المكان الى قناه اخرى. هذه طبيعه الانسان. فتصوروا انه بعض الاعضاء في المجالس وانا اعرفهم شخصيا يعني عنده عمل سياسي مده 20 سنه في بلديه مع أعضاء آخرين يعرفوا بعضهم منذ 20 سنة. كيف راح يكون فيما بعد هذا التكامل بين وجهات النظر في ظل وجود اختلاف في مصالح شخصية، في ظل وجود اختلاف بين الرؤى السياسية، لأنه هما حبينا أو كرهنا ممثلين لأحزاب ويرجعوا إلى هذه الأحزاب. إذن الأحزاب السياسية لما تريد تشكيل القائمة يجب أن تأخذ بعين الاعتبار هذا المعيار. قال أنت عملت 5 سنوات 10 سنوات سواء كرئيس بلدية أو نائب، ترشح للتشريعية، خلي مكانك لشخص آخر. وأيضا حتى لما يجي المجلس يجيب تشكيلة سياسية يعني فسيفساء وأيضا بوجوه جديدة، ويمكن أن يقع هذا التكامل. هذا أولا. لا ننسى أيضا نحن قالت الأخت سميرة قبل قليل يعني الآن الاقتصاد الوطني يمر بأزمة خانقة، فجميع الدول التي طبقت المركزية في التسيير فشلت. يعني منذ ظهور ما يسمى بالنظام الاقتصادي الاشتراكي يعني حقيقة كل الدول التي طبقت خاصة هذا النظام، والجزائر لم تكن في منع ذلك رغم الظروف، وهذا ليس يعني مجال للدخول، فشلت اقتصاديا وسياسيا وثقافيا واجتماعيا إلى آخره. اليوم ليبرالية في التسيير، لا مركزية في التسيير، لا مركزية في القرار. نعم نفتح المجال. هل سينجح هنا السؤال أستاذ عبد الكريم شكاكتا، هل سينجح هذا المسعى والرهان الحكومي في جعل البلدية نواة أمام كل هذه الاختلافات التي جمعت فيها التضاد؟ نعم أقول لك مثال على ذلك. نحن في القانون نقول بأنه 90% من الموارد المالية تتشكل في الإيرادات الضريبية. نأخذ مثال يعني حوالي تقريبا 30 نوع من الضريبة يمكن البلدية أن تتحصل من خلال تطبيقها على هذه الإيرادات الضريبية. نأخذ مثال على ذلك لا طاب تاكس سير لاكتيفيتي بروفيسيونيل، الضريبة على يعني النشاط المهني. يعني بعض البلديات لديها نسيج اقتصادي وصناعي ويعني لا بأس به، مجموعة من المؤسسات إلى آخره، بدل من أن يهتم يعني القانون 11-10 بالنسبة لقانون البلدية يقول صراحة أن 50% من التحصيل في هذا الضريبة يعود للبلدية، يعني لا بأس به. بدل من الاهتمام بالحصول وإقناع المؤسسات، إذن يدخلون في هذا الصراعات. في انتظار هذا القانون تحديث القانون هناك ملاحظة يمكن إضافتها أستاذ فتحي بوطبيق. هناك بعض الأحزاب السياسية تنادي إلى أخلاقة الحياة السياسية، إلى حوار سياسي لتكوين سياسي. الطبقة السياسية في الجزائر هي طبقة ناشئة، إن لم ترتقي بهذا الأسلوب من خلال تكوين المترشحين تاعها المناضلين تاعها وتحقيق ما يسمى بالرقابة السياسية بطريقة غير مباشرة على المترشحين تاعها، يكون هناك المجلس المنتخب هو الاختلاف يكون ولكن نتفادى فقط الاختلاف الخطير الذي يستوجب كما قال الإخوان الحل، وبالتالي سيضع المجلس المنتخب في صورة غير لائقة. كذلك سيجعله رهينة تاع الوصاية اللي لازم يخافوا منها. فقط البلدية أو اللامركزية الإدارية هي نموذج ديمقراطي ناجح في كل أرجاء العالم. كيف نرى إلى البلدية إذا كان سلحناها بصلاحيات بقوانين وسلحناها كذلك بانتخابات حقيقية تكون يعني في المستوى تاع التطلعات تاع المجتمع، على ما أظن البلدية قادرة أن تكون نموذج اقتصادي ناجح من خلال تثمين موارد البلدية، تثمين ممتلكات البلدية، وتحقيق تسيير من خلال القضاء على الفوارق الاجتماعية. يعني ما تصبحش بلدية اجتماعية سوسيال قال بها نسوق قفة رمضان ونسوق الجانب الاجتماعي بشكل كبير. تصبح أقرب للمؤسسة
الاقتصادية والإنتاج. البلدية هي قارت كما نقولوا احنا، هي حاجز لكل المشاكل التي تقع أو تضع الدولة في تحديات. يعني يصبح شيخ البلدية هو رمز تاع إرادة شعبية، هو المحاور للمجتمع. ما يصبحش شيخ البلدية مجرد عنصر أو أداة في لجنة تاع توزيع سكن أو ترويج إلى فعلا. جيد، سنكمل النقاش رؤوف، ولكن قبل ذلك نعود إلى شبكة مراسلين عبر مختلف الولايات. ووصلتنا الآن صور من ولاية بشار، صور للمرأة البشارية تؤدي واجبها الانتخابي هذا المساء. كما يظهر إذن مشاهدينا الكرام هذه الصور لتوافد المرأة بالجنوب الغربي للبلاد وتحديدا بولاية بشار، صور أداء الواجب الانتخابي. الصباح تكون بشغلها، فطورها، تقضي صوالحها، الكبيرة رجي الصباح تفوطي، والصغيره راه الصباح تكون شغوله وعشيه تجي تفوطي. وحنا نطلبوا ان شاء الله السلامات والحفظ، يحفظكم ربي ان شاء الله. هذا يخدم البلاد، وهذا اللي عندك الفطور يخدم لنا بلادنا، يخدمونا الطرقان. المراه لازم تكون ممثله في المجلس الشعبي والمجلس الولائي، خاطرش عندها كما نقولوا كاين بزاف انشغالات في هذا المجال، لازم تكون حاضره. ولازم هذه الحاجه اللي انا متمنيينها، حاضر من لينا من نفس كما نقولوا نفس الطريقه. بغينا احنا حاجه جديده ان شاء الله. المراه راك عارف عندها عده مطالب، ونتمنى وان شاء الله لهذه الاحزاب نتمنى تلبي مطالب هذه المراه وعظميها وخيرها، ونتمنى لها الخير. واش بغيت نتمنى لها؟ نتمنى لها غير الخير تزاعي. تمنيات سكان أو المرأة في ولاية بشار في الجنوب الغربي للبلاد رؤوف، بعد ربما الأشغال المنزلية خرجت المرأة في ولاية بشار لأداء واجبها الانتخابي. نواصل في الجنوب رؤوف. نعم، كان هناك ملاحظات هامة يتحدث عنها الأستاذ فاتح بوطبيق في هذا النقاش. يعني في كل مرة نحل مشكلة من رئيس البلدية إلى المداولة، نعم ستمشي كل هذه الأمور، ولو حتى رهان الحكومة على جعل البلدية نواة في التنمية المحلية. هناك نقطة الديمقراطية التشاركية. اليوم الدعوة إلى تفعيل دور المجتمع المدني، جمعيات المجتمع المدني المواطن، وإشراكه في تسيير البلدية على الصعيد والمجالس البلدية. هل تظن أن هذا كافي؟ وهل سيؤثر مشاركة مثل هذه الجمعيات على أداء المجالس البلدية على الأقل حتى تكون شاهدة لتنقل المواطنين، وحتى يكون هناك بعض الرقابة داخل المجلس البلدي؟ هو في الحقيقة الديمقراطية التشاركية هي أسلوب حديث لممارسة الديمقراطية، وهي كلها تسعى إلى إشراك الشعب في تسيير شؤونه بطريقة مباشرة أو غير مباشرة. في الحقيقة سبقت دول كثيرة سبقت لهذا النماذج من الديمقراطية، وين أنه حتى يكون القرار الذي يتخذ في شأن التسيير المحلي يكون قرار سليم، يكون قابل للتنفيذ، أنه يجب أن يكون نابع من المجتمع في حد ذاته، يراعي الخصوصية تاع تلك المنطقة، ويكون نابع من الحرية حقيقية. فالديمقراطية التشاركية تعتمد على التشاور، تعتمد على ما يسمى بالجماعية في اتخاذ قرار من خلال الاستشارة، ثم الفردية في التنفيذ، والقرار سيجد يعني مجال كبير جدا أو واسع لتنفيذه. وعلى رأسه مثلا نعطيك مثلا كما كيتكلم أخي على قضية تثمين الموارد الضرائب، فلما المواطن يحس بأن هذه الضرائب تذهب إلى مكانها الطبيعي يصبح له كأنه التزام. صحيح. فالمواطن يحس كأنه يؤدي الواجب نتاعه وهو مرتاح. هذه قمة الهدف اللي لازم يلحقوا ليه. كذلك لما البلدية عندها الحرية، يستطيع رئيس بلدية أنه في خلال التواصل مع بلديات أخرى أنه يحقق محيط أفضل، مثلا في إطار الترفيه، في إطار السياحة. دون شك بلدية ساحلية تختلف عن بلدية في الجنوب،
كانت هناك مشروع مدعوم من طرف الأمم المتحدة والاتحاد الأوروبي، مشروع نعم. كابدال الذي ترافقه، وكان هناك وزارة الداخلية حددت 10 بلديات نموذجية لتطبيق الديمقراطية التشاركية. نعم، لكن هناك تساؤلات تطرح في الديمقراطية التشاركية تتطلب مجتمع مدني في مستوى الديمقراطية. نعم، بارك الله فيك. هذه النقطة التي نريد الحديث عنها، لأنه مشاركة وإشراك المجتمع المجتمع المدني والجمعيات